بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غنشوفوا موضوع جديد، درس جديد في القناه. غنصاوب نحاولوا نصاوبوا الساكوش، بيت ساكوش صغيره بوغ ماكياج ولا بوغ تويشيات هكا كنهزوها. نديروها انا غنصاوبها بالثوب. انا درت اعاده تدوير ديال الثوب، ما درتش ثوب جديد، درت غير ثوب مستعمل كان عندي وحيدته يعني فتقصو وصاوبت، حاولت نصاوب به هذا. قبل ما نبداو الموضوع كنطلب منكم الاشتراك في القناه اللي باقي ما مشتركينش، والضغط اللايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وتشاركوا يعني مواضيع القناه مع اصحابكم باش تعمل فائده للجميع وباش تكبر القناه ديالنا. وشكرا لكم. دونك حاجتنا بجوج ديال الطروفه ديال الثوب كيكونوا مخالفين. دونك كنحتاجوا القطعه الاولى فيها 38 على 24، والقطعه الثانيه ديال لا دوبلور كتكون لداخل فيها 35 على 24. دونك وكنحتاجوا واحد السلسله ديال فيها 20 سنتيم في الطول ديالها. سلسله كنحتاجوها في نفس الثوب ديال في نفس اللون ديال الثوب ديالنا. دونك هاد الثوب هذا هاد الثوب هذا اللي عندنا فيه 38 على 24 تنقطعوه على جوج، كيبقى ديما العرض 24. دونك 38 على غنديرو فيه كنقسمو على جوج، دونك غتولي عندنا 17. غتولي عندنا الطرف ديال الثوب فيه 17 على 17، والطرف الاخر فيه 24 على 35. ندوزو الطريقه كيفاش. الطريقه سهله بسيطه جدا ديال هاد الساكوش، ما كتطلبش بزاف، وكاينين كنحتاجوه يعني في حياتنا اليوميه، كنمشيو نشريوه بالثمن، ولا احيانا كنبقاو يعني واحدين ما كنلقاوش فاش نديرو داك لي برودوي ديالنا، ولا كنخشيوهم في الصاك، ولا كنكونوا مسافرين ولا شي حاجه ما كنلقاوش فين نديرو داك البرودوي ديالنا، وكيكون الحل بين يدينا وفي متناول الجميع. ان شاء الله غادي ندير سلسله ديال يعني لي ساكاما ولا لي ساك دو فواياج ولا ساك الحمام ولا هكذا. كل مره غنحط ان شاء الله موضوع جديد، الموضوع يعني من هاد المواضيع نحط ان شاء الله في القناه. دونك هنا كيف قلت حاجتنا بتوب فيه 38 ل 24، وتوب اخر فيه 35 ل 24. التوب الاولاني اللي فيه 38 كنقسموه على جوج، كتجينا كل قطعه فيها 17 على 24، والقطعه الاخرى كتبقى عندنا فيها 35. ندوزو نشوفوا الطريقه كيفاش غنصاوبوا هاد الساكوش ديالنا ولا البتي ساك ديالنا. دونك هنايا شدينا هاد الثوب اللي 38 على 24، قطعناه على جوج وحطيناه بهذه الطريقه هذه فوق الثوب ديال 35 ل 24. دونك الوجه للوجه، وغادي نبداو في انجاز الساكوش ديالنا البتي ساك ديالنا. دونك في الاول الخطوه الاولى غناخدو يعني هذا الثوب اللي قطعنا على جوج. دونك غنمشيو هنا في العرض، غندوزو الماكينه بواحد السنتيم هنا، غندخلو فيها بواحد السنتيم هنايا، وفي الجهه الخلفيه غادي ندوزو في واحد السنتيم. دونك انا هنا شديت الثوب الفناتي كيف كنشوفوا هنايا، وغادي نخيطوه. ملي غنخيطوه كنحلوه تيعطينا هكا الوجه تيعطينا فحال هكا، بحال هكا كيعطينا الوجه ديال الثوب على الوجه ديال الثوب الدوبلور على. ومن بعد غنشوفوا المرحله اللي غادي تجي من بعد هادي. ندوزو بالماكينه نخيطو ونرجع معكم نكملوه. هنا واحد النقطه نسيت ما شرت ليها. هنا كيف كتشوفوا حطيت نسيت ما درتش الفيزلين لهاد الطرف ديال الثوب. دونك عاد فتقتهم حيت باقي اوغوزمون باقي ما خيطش الماكينه. دونك فتقتهم حطيت الفيزلين. هذيك الجهه اللي كتكون حرشه هي اللي كتكون مباشره مع الثوب. دونك درتها هكا، حطيتها على الثوب كيف كتشوفوا هنايا، وجبتها بفناتي وغنقطعها هكذا، نقطعها على الطول ديال الثوب، وغندير عليها المصلوح سخون حتى تلصق وتفيكسا. عاد غنرجع نخيط الطرف الثانيين. دونك هنا كيف كنشوفوا هاد الثوب درت له الفيزلين باش ولا واقف. دونك حطيت الثوب طرف الوجه على الوجه، درت الفيزلين ها هو في الجهه التحتانيه. غادي ندوزو بالماكينه غنخيطو في هذا الاتجاه هنايا، وغادي نخيطو في الاتجاه الاخر، ومن بعد غنتلاقاو باش نشوفوا المرحله اللي غنلصقوا فيها السلسله ديالنا. كيف قلت كيكون فيها 20 سنتيم. دونك غنضربوا هذه بالماكينه هكا في الطول في العرض ديال الثوب ديالنا، وفي العرض في الجهه الاخرى،
وغنرجع معكم نشوفوا الخطوه الثانيه. دونك بعد ما دوزنا الخيط هنا خيطنا من هذا الاتجاه وفي هذا الاتجاه هذا، دونك غنقلبوا الثوب الوجه لوجه وغنلصقوا السنسله. دونك كناخذوا الثوب كنقلبوه على وجهه وكناخذوا السنتر ديالنا تنحطوه هنايا. سنسله عاديه ماشي سنتر، سنسله عاديه درت فوق منها الدونطيل. دونك غنلصقوها هنايا بهذا الشكل هكا بهذا الاتجاه هنا. من بعد غنجيبو هاد الطرف الاخر حتى هو، هاد الطرف الاخر هذا، وغنلصقوا عليه الطرف الثاني ديال السنسله. دونك قلنا كنلصقوا هاد الطرف هنا، نلصقوه بالماكينه الخياطه. من بعد كنجيبو هاد الطرف هذا كنلصقوا، ندوز نلصق هادي وندوز معكم الطرف الفوقاني ديالنا. دونك وكنلصقوا عليه الطرف الاخر ديال السنسله ديالنا، كنديروا هكذا. ما كنلصقوش طبيعه الحال مع لا دوبليو، كتلصق غير على هاد دونك في هذا الشكل هذا كيجي هذا كيلصق فوق الطرف الفوقاني. لا دوبلور كنشدوها كنجمعوها هنايا وتناخذوا هذا الطرف هذا اللي عندي مزوق. دونك هو اللي هذا كنديروه، هو اللي كنلصقوه هنايا. كندوزو بلا ماشين من هنا. راه الثوب ماشي مجموع، انا غير درت لهنا درت شديتو بالخيط باش يتقاد لي مع الماكينه، وطبيعه الحال بدلت الصباط ديال الماكينه. دونك غندوزو الخيط من هنايا نخيطو، وهذا غيبقى عندنا هذا شكل بوحدو، هذا بوحدو، هذا بوحدو. اذا بعد من لصقنا السلسله ديالنا على وجه ديال الثوب كنقلبوا هذا تيكون عندنا هذا بوحدو هذا بوحدو. دونك دابا المرحله هذه المرحله من بعد ما خيطنا السلسله ديالنا تنقلبوا طرف على طرف الوجه لوجه وتناخذوا وتنقادوا الثوب ديال هذا ديالنا مزيان، الثوب مزيان. دونك كنبداو الخياطه من هنا، كنخيطوا هنا وتنكملوا هنا، كنمشيو حتى لهنا حتى لافان ديال هنا. وهنايا نفس الشيء تنخيطوا هنا، كنبداو خياطه هنا. تنخليو هاد لابارتي هكا قياس ديال 7 سنتيم ل 8 سنتيم، تنخليوها هي اللي كنقلبوا منها باش نقلبوا منها الثوب. من بعد عاد غادي نعاودوا نخيطوها. ندوز هاد المرحله بماكينه ونرجع معكم. دونك من بعد ما خيطنا هاد الطروس ديالنا، خيطناها كما خيطنا واحد الجزء ديال 6 سنتيم اللي هي اللي غنقلبوا منها الطروس ديالنا، نقلبوا منها الثوب. دونك هنا كناخذوا لي 4 كون قنات بربعه ديال هاد الطروس هذا. كنشوفوا كنحسبوا المساحه ديال 6 سنتيم، تنديروا بحال هكا المسطره، تنديروا 6 سنتيم. ابري تنديروا خط ديال الخياطه هنا كنخلي 1 سنتيم خياطه، ومن بعد كنقطعوا هاد الطرف هذا من الفوق في لي 4 كوا كنديروها، كنضربوها بالماكينه هكا لي 4 كوا. من بعد عاد كنقلبوا لاطروس ديالنا. دونك هذا الجهه الاولى هي تقطعت، هنا الجهه الزوجه هي تقطعت. نحيد 6 سنتيم نخلي 1 سنتيم وندوزو نكملو الجوايح الاخرين هادو حتى هما هنا في هاد الكوان وفي هاد الكوان. دونك هذا الجهه الثالثه. دونك هنا كيف كنشوفوا هما لي 4 كوان قطعناهم، حيدنا لي 4 كوان قطعناهم. شوفوا هما لي 4 كوان مقطعين. دونك دابا غنقلبوا الثوب من هذيك البلاصه اللي خلينا خاويه. دونك هنا كيف كنشوفوا حنا قلبنا الطروس ديالنا، هنا كنزيدنا نقلب من هاد البلاصه اللي قاصه لنا ما فيهاش الخياطه. دونك هنا كنخيطوها بالخيط والبرا، كنجمعوها وكنقادو الطروس ديالنا كيجينا في هذا الشكل هذا. دونك هذا هو الشكل النهائي ديال الطروس ديالنا. نقدروا نديرو فيها المكياج ديالنا ولا نديرو فيها التبيشيات اللي بغينا، نحطوها معنا في الصاك ونهزوها كيجي طالع بشيك
وانيق. ممكن نستغناو على الثوب ونديرو الجلد حتى هو تيجي بيه زوين، يعني كيطلع رخيص، ما كنحتاجو اننا نمشيو نشريوه. نقدروا يعني نديرو، يعني يكون عندنا بزاف ديال لي ساكوش بحال هكا، استعمالات متعدده، كل واحد وشنو كيبغي يدير فيه. فوالا هذا هو الشكل النهائي ديالو بعد ما حطيت فيه التوشيط ديال المكياج اللي كنكون في الصاك. دونك هذا هو الشكل النهائي ديالو. نتمنى يعجبكم ويرافقكم وينال اعجابكم. شكرا لكم، نتلاقاو في درس جديد ان شاء الله.